اعداد وتمويه والى اخره ومد وجزء الى اخره، والنورماندي اللي احنا بنسمعها على صعيد نورماندي 2. طب الاوفرلورد لا، ده فعلها المصريين ايضا باجتياز العابر المائي مباشره في وضح النهار وفي عز الظهيره. يعني المساله هنا ليست في جنح الليل وليست في صباح، ده في وضح النهار، يعني تحدي ما بعده تحدي. حتى اذا وصلت ايضا في اطار المقارنه العالميه، وانا هنا مجرد مذكر في اطار نظره المؤرخ، في اطار تقييم بتجرد كامل. على سبيل المثال ايضا معركه الدبابات الكبرى في الحرب العالميه الثانيه، ايضا من المفارقات ان معركه الدبابات الكبرى في الحرب العالميه الثانيه ستحدث في العالمين ايضا بين مونتجومري طبعا ورومل. وايضا ستحدث معركه الدبابات الكبرى في مصر ما بينها وما بين العدو، وجميعنا يذكر المزرعه الصينيه، وجميعنا يذكر مزرعه الالتحامات المباشره التي كانت تصل الى مئات الدبابات في مواجهه بعضها البعض. اذا ثاني اكبر معركه دبابات كبرى في العالم في التاريخ بعد الحرب العالميه الثانيه مسجله باسم مصر. اذا مساله اقتحام العائق المالي بطريقه بالمواجهه تفوق ما تم في خط ماجينو مسجله باسم مصر. ناهيكم عن ما ضربت به مثال القط يقتل فيلا بمساله التوربيد البحري او اللمس البحري، اللي هو لاول مره في التاريخ يدمر مدمره. كانت المعارك التقليديه على مر العصور هو ان تتواجه المدمرات البحريه الاساطير البحريه البوارج بعضها في مواجهه بعض، لكن ان يحدث هذا هي عبقريه مسجله للمقاتل المصري وللفكر وللعبقريه المصريه.